أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
خلق الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق خلق الإنسان خلق الإنسان خلق خلق الإنسان خلق الإنسان خلق خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والسماء رفعها ووضع
طغوا في وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله على رسول الله وآله الأطهار حب الحسين حب الحسين حب الحسين حسين أحب الله من أحب حسين إنما سميت بنتي فاطمة سلام الله عليها سلام الله عليها لأن الله فطمها وفطم محبيها